نقول لك شي 100% يستاهل مكانه في المنتخب الاول، parce que كيما تعرف ال championnat تاعنا تعرفها كيفاش و le niveau كيفاش داير. L'équipe A زعما في ال niveau تاعهم c'est un autre niveau، ماشي كي même انا نلعبوا فيها bon niveau هكا. Les adversaires كاع ملاح، كاع des académies كاع يعرفوا يلعبوا. الحمد لله يا ربي، احنا ان شاء الله هنا نخدموا. دوك ال coach كيما على بالك هو يجي كاع les matchs، جمال بلماضي هو يجي كاع les matchs يتفرج les mérites، هو يعرف واش يخصو، هو يعرف ال joueur اللي عنده les qualités اللي يقدر يعطي له ال plus، هو يعرف ان شاء الله. وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله باش نزيدو نروحوا jusqu'au bout ان شاء الله.